هلو حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بألف خير. طبعا اليوم قعدت من الصبح، غسلت ملابس البيبي مثل ما تشوفون. راح ابدي اسوي الغدا معاكم. بالبداية راح ابدي اعزل البيت وارتبه شوية، وهنا كملت. راح ابدي اسوي الغدا. طبعا عندي لحم وفاصوليا، راح ابدي اخليهم على النار. راح اغسلهم كلش نظيف واخليهم لحد ما ينسلخون ويستوون عندي مثل ما تشوفون. وهنا بعد ما استوت عندي الفاصوليا، راح ابدي اقلي بصلة باسفل الفاصوليا، واكو ناس تحب تضيف ثوم، براحتكم. بعد ما قليت البصل، راح ابدي احمس اللحم بهاي الطريقة واضيف عليه الفاصوليا والمي، واذا تحبون تضيفون طماطم fresh براحتكم، بس هنا انا خلطت معجون طماطم وضفته، وضفت الماجي وفلفل اسود، وراح اتركها لحد ما تغلي وتستوي عندي. وهنا خليت وحدة منهم البصلة، واذا تحبوا ما تخلوها براحتكم، هاي اختيارية، بس تنطي طعم كلش طيب للفاصوليا ونكهة حموضة. هنا راح ابدي اسوي التمن. بالبداية راح ابدي اقلي شعرية، وبعدين راح ابدي اضيف التمن. وهنا بعد ما تحمرت عندي الشعرية وتحمصت، راح ابدي اضيف كوبين من التمن. طبعا لا تنسون حبايبي تشتركون بالقناة وتخلولي like وتكتبولي تعليق وتشيرون الفيديو. وهنا خليت الماجي على التمن مثل ما تشوفون، راح اتركه ينشف المي منه ويتهدر. طبعا هذا كان غدانا لليوم حبايبي. وهنا كملت عندي الغدا، راح ابدي اصب الغدوية ونتغدى مثل ما تشوفون. سهمنا وسهمكم العافية حبايب قلبي. طبعا الفاصوليا طلع طعمها كلش طيب. وهنا ورا الغداء سويت كيكة، ما صورت لكم المقادير لأن نشرتها بالقناة. إذا تحبون تاخذون مقادير الكيكة، اكتبوا كيكة شوكولاتة اي بيوتي وراح تطلع لكم. هنا ضفت صوص شوكولاتة جاهز على الكيكة، اذا تحبون تضيفون صوص انتم تسويه بالبيت بعد اطيب، بس ما كان عندي وقت. وراح ابدي اعدل الصوص بالمعلقة مثل ما تشوفون. طبعا التزيين سهل وبسيط وسريع من البيت بدون ادوات تزيين او شي. راح ابدي ازينها بالجوز والكاكاو المبروش. طبعا الكيكة كلش هشة وطرية وطعمها يخبل، كلش طيب مثل ما تشوفون حبايبي، كلش حلوة و cute طلعت. وهنا حبيبي قرب فيديونا للانتهاء. ان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد. راح ابدي انيم البيبي، ومع الف سلامة.